ده اللي جابك هنا. ببقى مرتاح اكتر وانا باصص لك وانت نايمه، عشان ما اشوفش عينيكي وهي بتكذب عليا. عايز ايه يا ترى؟ انت اللي عاوزه ايه؟ ليه بتبعتي كل الناس اللي حواليكي البدر في ورشته؟ انا ما بعتش حد حته والله. جايز. امال مروه كانت بتعمل ايه عند بدر؟ كانت بتطبخ له؟